مازلنا في الحب وجو الحب، وباقي نحب نسقسي عليكم، الله غالب je suis curieuse. coup de foudre، تمنوا بها ولا لا؟ الحب من النظرة الاولى، والسؤال موجه للجميع. انا صار لي coup de foudre. بالحق؟ آه oui، عشته. ها. ممكن ما تعرفوش الحكاية ذي، اما انا انسان حبيت 3 مرات في حياتي اي وزوز منهم c'était les coups de foudre. بالحق؟ اي، خاطر نامن ب les énergies، ونامن كي طفله نغزر لها هكا في عينيها تقول هذيك هي، ça y est، معناتها فما حاجه تتخلق. من خزره يعني؟ من الخزره الاولى، من الضحكة الاولى، من الحركة الاولى، تقول هذيك نتاعي، ça y est. معناتها انت تبدا ماشي في الشارع على روحك، تتعدى بجنبك طفله، تغزر، هذه هي هكاك؟ bon، مش في الشارع. bon، انت قلت خاوله ليه؟ احنا نحكيو sérieusement ولا نفدلكوا؟ والله sérieusement، انت قلت لي من مش في الشارع. معناتها طفله تبدا ما تعرفيش جمله. مش في الشارع. اي، ما نعرفش، نتلاقاو هكا مثلا في قهوه. في قاعده، في كذا، bien sûr، معناتها tac، c'est elle. انا par contre خوله. قولكم في public هكا؟ نفسر. voilà. لا، هاو الحب الصحيح. انا par contre خوله، من الحب نشوفه من الناحية العلمية هو مجرد من الناحية العلمية scientifique، الحب النظرة الاولى surtout بالنسبة لي ça n'existe pas. تعرف علاش ولا؟ على خاطر الحب من النظرة الاولى هو مجرد كيمياء واعجاب بين الطرفين، هو دوبامين، سيروتونين يطلعوا في البدن نتاع العبد، هو مجرد هرمونات et dure 3 ans. pour moi l'amour dure 3 ans sincèrement. بعد ندخلوا في l'amour éternel اللي هو تعلقنا. exactement، نحكيو من الناحية العلميه، على خاطر الزوز كي يتلاقاو ببعضهم وتصير كيمياء بيناتهم. يعني الهرمونات تطلع وفما كيمياء، فما des points en commun بيناتهم. هذاك يقعد اللهفه والشغف، يقعد scientifiquement parlant راني يقعد 3 سنين. بعد 3 سنين يقعد l'amour éternel اذا كنت تحبها وطبيعتكم تتفاهموا باش يبدا العشرة والحب نتاع العشره. اما كان اللهفه والاعجاب وال l'attirance اللي كانت انت وياها الاولى راهي توفى بعد 3 سنين علميا. هذا الكلام علميا. تصديق الدكتور حكيم، الدكتورة حكيمه. par contre انا عندي déclaration اليوم d'amour. ايوه. هذا مهم، هذا مهم. انا اليوم نحب نعمل déclaration d'amour، وكي باش تتفرج فيها امي، باش تشوفني وانا مانيش موجودة في تونس، نقول لها نحبك برشا وباش نقعد ديما نحبك انت واخواتي فارس ومحمد واسامه، وانت الحب الاول والاخير وما كيفك حتى حد وما بعدك حتى حد، voilà.